مرحبا بكم في قناتي طبخة وحكاية. اليوم دبارتنا اقتصادية والبنة مضمونة، خبز دياري، سلطة مشخشخة على طريقتي، وشكشوكة قراع بنة عالمية. نبداو على بركة الله. نقلي بصلتين في الزيت، نزيدو كعبتين طماطم مقصوصين، مغرفة طماطم معجونة، مغرفة هريسة، ونخليهم يتقلاو مليح. نزيد فلفل أحمر، تابل وكروية، ملح، وشوية ماء دافي، ونخلي الصوص تطيب. بعد زدت زوز سنون ثوم، نخليها تطيب على نار هادية. ونتعدى نعمل الخبز نتاعي. نحط كيلتين سميد عليهم كيلة فرينة، شوية ملح، فنجان زيت، ونحط حليب دافي مع الخميرة ونخليها تخمر. رجعتوني للشكشوكة متاعي، صبيت فيها القراع وخليتها تطيب. بعد رجعت للخبز، صبيت الحليب متاعي اللي بالخميرة، وباش نبدا نعجن بشوية بشوية، كل مرة نزيد شوية حليب. توا زدت الكمية الأخرى نتاع الحليب، ونكمل نعجن. توا الكمية الثالثة والأخرى، ونعجن مليح مليح. توا باش نبدا نعجن بيدي. حتى تعسلت على العجينة هذه، عجينة طرية، خليها ترتاح. وهوني مشيت للمرقة، حطيت فيها قرون فلفل، هوني فوحت السكالوب متاع السلطة، قصيت طروفات صغار وفوحتهم كفلفل أحمر وملح وتابل. بعد حطيتهم نطيب فيهم على الغاز في مقلة. رجعت المرقة نتاعي، حطيت لها شوية معدنوس، وهي كملت نطيب السكالوب. حسيلو واحد كي الاخطبوط، من للخبز للسكالوب وللمرقة. ما شاء الله علينا احنا نساء والله. وني بديت نحضر في الصوص نتاع السلطة. باهي، حطيت زيت زيتونة، نعناع شايح، خل، قارص، مايونيز، مغرفتين مايونيز. باش نبدا نحضر السلطة نتاعي، قصيت الكرنب، هذا الدجاج المفوح، طماطم مقصوصة جويدة، فقوس، الصوص نتاعي، سفناريا مقصوصة رونديلات، بصل. توا نبدا نخلط كل شيء مع بعضه. حطينا طماطم، فقوس، سفناريا، شوفوا الالوان محلاها، البصل، حاجة تشهي على الاخر. وتوا نحط الدجاج المقصوص نتاعي. ونبدا نخلط. خسروا لي لك الالوان، جربوها بصراحة ما كنتش باش تندموا، غنية بالفيتامينات والبروتين، تساعد الناس اللي يعملوا في sport، وتساعد زيد المراة اللي تخدم، حاجة سريعة وفي ساعة ما تحضر. تنجم تزيد معاه tranche ات escalope، sauce، شوربه. توا نصب الصوص متاعي. ونخلطها مليح مليح. جات فيها بنة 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 غير عادية. زدت اللمسات الأخيرة متاعي شوية معدنوس. شوف قداش زينتها السلطة، المعدنوس ياسر يزين السلطة ويبننها زادة. جربوها جربوها بالحق واعطيوني رايكم. هاي شوفوا لي كتشخشيخ. زدتها جرينات فلفل بر العبيد، زادوها رونق. شوف مزيانها جات. كيف كيف المرقة زدتها جرينات فلفل بر العبيد، زدت بنتها. وتوا تعديت لخبزاتي. العجينة خمرت، قسمتها 5 كرات وحطيتهم زادوا خمروا. وتوا باش نبدا نفطر فيهم. كي نفطرهم بيدي خبيزات خبيزات. ديك الخبزة الأولى، هذه الثانية، هذه الثالثة، هذه الرابعة، وهذه الخامسة. كملت فطرتهم وحطيتهم زيدوا يرتاحوا شوية. بعد بالفرشيطة نقبتهم من فوق. حاضرين. باش نبدا نطيب فيهم على الغاز. حطيت خبيزاتي يطيبوا. سامحوني على صوتي خاطر الكريج مقلقتني شوية. نحكي لكمش على ريحه الخبز كيفاش فاوحه في الدار. نموت على ريحه الخبز في الدار، ذكرني بالجدود، ذكرني بميمتي. هوني حضروا خبيزاتي، شوفوا لي كلون وجاو طريين وهشوشين. نجمو تعملوهم حتى نتاع ساندويتشات، راه يجيو نتاع شاباتي. جات فيهم صفة بنة عالمية. هوني حضر فطوري، الخبز السليطة متاعنا، شكشوكة القراع، بنة وفيحة. والحمد لله حمدا مباركا فيه.